خوتنا رانا جبنا لكم deuxième couleur تاعو خوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها في ال gris، خرجت تحفة ما شاء الله خوتي. ونعاود نوصف لكم الصالون هذايا، les pieds تاعو في ال hêtre، القاعدة تاعو détrempe، يعني قاعدة تاعو مريحه. خوتنا انا خدمناه لكم بال hêtre، كاسيناه ب deux couleurs، finition تاعو خوتنا كيما راكم تشوفوا يعني خرج ما شاء الله. خياطة تاعو خوتنا قوة كما راكم تشوفوا فيه خوتي، يعني صالون ما شاء الله. وكما وعدناكم خوتنا اثاث ثقة toujours ب la commande تاعكم خوتنا، la gamme تاعو هاي اللي تفضلوا معنا، فيها les couleurs بزاف شابين. مايا والسعر تاعو خاوتنا 10 ملايين و800، وزيدوا نساعدوكم وان شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.